يقنيكم خبرات تخاتاتي فنونا عمل عالمين زوبارنا زقات مهدساتنا قدس بوليتيكا ودبلوماساوي قطبان محبراو معبالتات حيزنا لكم قريبنا لنا كسامو داتا زينات نتاننا بترقستي كسامعنا بخبرنا عدم عداينا يزلنا عبيتي أرستات أزوم سحبيهم دكتور دروزين قبر ميكائيل بيت مخرن منقست تقراي ناب سرعو كم استملس عوجو بانصارو أوشت تقراين زل مكفال حدش كوينات زنت على سجاعات نهزبي سنبادة فتيرالو بيت صفات برزانت منقست تقراي نا إثيوبيا أرتدكس توحدة بيت كريستيان أبصود عرب نا يموت فردين استفردم سدهيان تقارو إثيوبيا ويانن هتوس نا يمحرة رعان يغرب أمونغ إيرتران جبتن حدش نايت أتا بحر موقعات سمع أو أسمرة تفرمو بإيد ونن أمريكان زمرحنا قدام مينستر أبي أحمد برزانت إساياس أفريقيا حدش ناي إرك سلام معرف جمر بقانو يكلس اللهم أمريكا تشاين أبو قداي نيوكلير إيران حبراو تصنع مرقز إحزان ناب قداي زعوانا كنسجر برزدانت منغستي تقراي دكتور دبرصين قبر ميكائيل لومين مرخو حفاش أبزهو مجلسي أتي بهزبي استمرت بيت مخر تقراين منغستي نابوتو تمليسو سرعو بعلي كمز جمرا فليت أمالو دكتور دبرصين قبر ميكائيل كمز قلصو السقوم تزين إن هزب تقراي أنطاي الوكاب زل حدقا طفعتن زاد حنبر زخانة يخون من قد حدش كنا زقصقص أيقونن منقسي إثيوبيا نسمع بريتوريا أبقى ندي متكبر نحزب تقراي نمسنا تقيم لون مول بمول كفر صوت أني حنيو كولو زخصصو دكتور دبرصين قبر ميكائيل حزب تقراي مريتو توريدو بميلان تقصرو حزبي تمازابيلون تعتديدون كبير واقعنا نخافر نسلام قبل بوزح تعقسة أسميرهم لالو كالي هزوز سبعة وقداي بيت صفات برزانت منقست تقراي بعلت 18 قومت 20 دقيقة بصحفة وقعدوا دابي إنها منيستر قدايت وصاي سعود عرب لعل برنس فيصل بن فرحان آل سعود هزوز ناي محرة رعانا قريبا له برزانت دكتور دبرصين قبر ميكائيل أبتدو دابيو أب سعود عرب بأما إيز قصر الدنيا تقارو ناي متفرد فردوهم أب كبير حدقا كم زركب قلصهم إزوم سبعة زيوم لمدات قبنيتات كوي كم زي خونو انتاي دعا بسانكيتي اب تقرا زقات زسكاحك حكوينات سبز فطرو طميتن تسفا زقرصو هيوتهم نمدحان تسددو نصحان زيغاتات مخانو ماسميرم لوالو منغس سعود عربنتي زلو نايس اسلاماوي متكلات محات سب او رحرحي مسرت بمقار نزوم زيغاتات كابتي زنت صلالو زلو حدقا موت محرت كغبرلو مس احغراو سب او تكالات بمتحبار بسلام ناو عدم زملسلو كونتات كفتر حاتيتهم بتماساسال زينا نا إثيوبيا أرثوذكس توحدة بيت كريستيان باتريك أبا ماتياس أون دحنت أزوم سدنيات حيال صاوعي تقريبا مالو باتريك أبا ماتياس أزوم زيغاتات بسنك قنقو حسرت حقاو مسرحن كي تردون نا حقا مخاري كي رخوبون نموت كي دارقو عالم لخواته تطابقتي مسلات دمصم كاسمعو صويام ناب زباوي بوليتيكا قرن افريكا كنسجر لوي اسمرا كتما وسنتي استراتيجيكاو زخونه حدش معرف دبلوماسي تقفيدالو مينستر قدات وصاي إرترا عثمان صالح مس مزن ومينستر قدات وصاي جبسي دكتور بادر عبدل عاطين بمرخاب امانغو خلتي وغنات زبصح حفشانا متحبار كلتا اويسم اب قبري زوعلو أقوابات تمايطهم يزي سمع عزيب منغست إيرترا وكيلو إنها حقر صدتا وانا دايركتر أبرها كاسا بقبس وغن دما مناي ترانسبورت مينستر كامل وزير فيت برزدانت إيساياس أفورقي دكتور بادر عبدل عادين تفري مالو يزي سمع عزي أب عودة ناي بحري مقعز ذات كور خوينو ناتي أزيو استراتيجيكاو زخونة زوباق أيح بحري بحابار محلاو زعلميو أزي من قصقاس زي أبقرنا أفريكا حدش نحيل ميزان ناي بحري بر سكوتشا زفتر مخانو تنتي قلصوا يخون مبر كعبزي توساخي خالق زي تتصبيو ميستراو ديبلوماسا من قصقاس أون يقهر بمدرخنات حدش ناي أمريكا ميستا قدات وزعي ماركو روبيو زمراح نحرق سلام صراح أمانكو إيرتراني إثيوبياني كايدالو بزي مسرت قدامي سي إثيوبيا دكتور أبي أحمد زغصلو معالتات نواس مرا وقع عودة تقبريو بتماساسالي دما برزدانت إساياس أفورقي نوا أديس أبا كمزيو أزي سمع إثيوبيا بحقاو ملكع ودب عاسب كتقمنا يهزب براراتات كجمر إمباستات كخفتات زافق أديو إيرتراون نتي نفانن عفار حوحة كتقابلو زنبرت تقاف تقوازتات مع مئة بحيلي قلت زعابي نتبقن خلتين حاقرات إثيوبيان إيرترا بسنكي أب تقراي استفدت أما كوينات نبير لنزنبرا نياتوار لقاح نقرا
በአሜሪካ ተላዒለን ኣሎ። ኣሜሪካ ብምኽንያት ኩናት ትግራይ ኣብ ኢትዮጵያ ኣንቢራቶ ዝነበረ ናይ ኣጽዋር መሳርሒ መሸጣ እገዳ ከም ዝተላዕለ ናይ መከላከያ ንግዲ ቁጽር ዳይሬክተር ኣራጊጹ ኣሎ። እዚ ስጉምቲ እዚ ንመራሕቲ ክልቲአን ሃገራት ሓጎስ ዝፈጠረ እኳ እንተኾነ ንህዝቢ ትግራይ ግን እቲ ዝተፈጸመ በደልን ተሓታትነትን ተሓኺኹ ዳግማይ ሓዘን ዘስዓበ እዩ ተባሂሉ ይውቀስ ኣሎ። በቲ ሓደ ወገን ድማ ፕረዚዳንት ኢሳያስ ኣፈወርቂ ምስ ህወሓት ዝነበሩ ናይ 17 ዓመታት ጽልኢ ብጽምዶ ኣቢሉ ከም ዝተሓረገ ይግለጽ ኣሎ። ናብ ዓለማዊ ፖለቲካዊ ዜናታት ክንሰግር ኣብ መንጎ ክልቲአን ሓያላት ዓበይቲ ሃገራት ኣሜሪካ ቻይናን ዘሎ ርክብ ሓድሽ መልክዕ ሒዙ ኣሎ። ፕረዚዳንት ቻይና ሺጂንፒንግ ኣብ ቤጂንግ ንፕረዚዳንት ዶናልድ ትራምፕ ድሙቕ ኣቀባብላ ገይሩሉ ኣሎ። ሺጂንፒንግ ኣብ ዘሕለፎ መልእኽቲ ቻይና ኣሜሪካን መናሕናሕቲ ዘይኮናስ መሻርክቲ ሃገራት እየን ክብሉ ገሊጹ። ትራምፕ ብወገኑ ንሺጂንፒንግ ብሉጽ ዓብዪ መራሕን ክብሉ እኒሄድዎ። ይኹን እምበር ካብዚ ርክብ እዚ ዝወፀ ዘይተጸበዮ ሰበር ዜና ከም ዝሕብሮ ዋይት ሃውስ ኣሜሪካ ቻይናን ኣብ ጉዳይ ኢራን ሓበራዊ ጽኑዕ ስምምዕ ከም ዝገበራ ኣፍሊጡ። ክልቲአን ሃገራት ኢራን ናይ ኒውክለር ጦር መሳርሒ ክህልዋ የብሉን ኣብ ዝብል ነጥቢ ተስማዕምዐን ኣለዋ። እዚ ስምምዕ እዚ ኣብ ማእኸላይ ምብራቕ ኣብ ዘሎ ናይ ሓይሊ ሚዛን ዝቕይር እዩ። ቻይና ምስ ቴህራን ኢራን ጽኑዕ ናይ ንግዲ ርክብ ዘለዋ ንኢራን ናብ ጠረጴዛ ዘተ ንምምላስ ዓብዪ ተራ ክትጻወት ትኽእል እያ። ካብዚ ብተወሳኺ ኣብ መጻዊ ሆርሙዝ ዘሎ ወጥሪ ንዓለማዊ ዑደት ስለ ዘናውፁ ኣሜሪካ ቻይና ንኢራን ጸቕጢ ክትገብር ሓይታ ኣላ። በቲ ሓደ ወገን ድማ ፕረዚዳንት ሩስያ ቭላድሚር ፑቲን እቲ ሓድሽ ስትራቴጂካዊ ናይ ኒውክለር ኣህጉራዊ ኣቋራጭ ባላስቲክ ሚሳይል ኣብዚ ዓመት መወዳእታ ስራሕ ከም ዝጅምር ኣውጅ ኣሎ። እዚ ካብ 35,000 ኪሎ ሜትር ንላዕሊ ክውንጨፍ ዝኽእል ሚሳይል ንምዕራባውያን መከላኸሊ ስርዓታት ጥሒሱ ሰይሩ ክኣቱ ዝኽእል ምዃኑ ፑቲን ብኹርዓት ገሊጹ። ኣብ መወዳእታ ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ ቲክቶክን ካልኦት ዓብዪ መዘራረቢ ኮይኑ ዘሎ ጉዳይ ናይቲ 25 ዓመት ወጣት ከድርን ጓል 55 ዓመት ኣሜሪካዊ ነባሪ ዝኾነት ሮዛኒ እዞም ኣብ መንጎኦም ናይ 30 ዓመት ፍልልይ ዘለዎም ሰብ ሓዳር ኣብ ሃርጌ ብድሙቕ መርዓ ገይሮም ተመርዕዮም ኣለዉ። ሰባት ሮዛ ካብ ሚኒሶታ ኣሜሪካ ስለ ዝትመጽእ ከድር ንጥቕምን ገንዘብን ኢሉ እዩ ሓዳር ዝገብረላ ክብሉ እንተሓሚዎ ከድር ግን ኣብ ፍቅሪ ሸቀንብኝ አግብቼሽን አሳበድኳቸው ገና ደግሞ ወደፊት በደንብ ያብራሉ ክብል መልሱሎም ኣሎ። ብተመሳሳሊ ሓደ ኣቦ መንታ ደቁ ክፈሊ ስለዝተቸገረ ጽፍሮም ብሰማያዊ ቀይሕን ሕብሪ ብምቕባእ ንምግብን መድሓኒትን ከይጋገ ዝረኸቦ ስልታዊ መፍትሒ ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ መዘራረቢ ኮይኑ ኣሎ። ክቡራትን ተኸታተልቲ ፈነወና ክትከታተሉና ስለዝፀ